السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو اليوم سنقوم من خلاله إنجاز تمارين الصفحة رقم 79 من كتاب أمر apprentissage en français 4e année على بركة الله. سنقرأ النص. عنوان النص: les loisirs d'aujourd'hui. Quand les gens ont du temps libre, que font-ils? Ils sortent, ils rendent visite à leur famille ou à des amis, ils vont au restaurant, au cinéma. Beaucoup de lieux sont consacrés aux loisirs. On trouve des bibliothèques, des salles de spectacle, des clubs et des stades. Le dimanche, les gens aiment beaucoup marcher dans la nature, à la campagne ou sur la plage au bord de la mer. Quand ils restent chez eux, ils préfèrent faire du bricolage, lire ou regarder des émissions télévisées. Les enfants ont aussi des activités extrascolaires après l'école ou le mercredi après-midi. Ils font souvent des sports, jouant d'un instrument de musique ou pratiquent la lecture dans les bibliothèques. يعني نشرح لكم هذا النص. العنوان يقول لي loisirs d'aujourd'hui، وهو وقت فراغ اليوم. quand les gens quand du temps libre، يعني هنا كاينين أسئلة مطروحة بزاف. يعني السؤال الأول يقول في الوقت اللي كيكون عند الناس وقت الفراغ quand font-ils، شنو كيديروا؟ ils sortent، زعما واش كيخرجوا. ils rendent visite à leur famille، يعني واش كيمشيو كيشوفوا العائلة ديالهم او دي زامي، يعني وصحابهم. ils vont au restaurant او cinéma، واش كيمشيو للريستو ولا السينمات. beaucoup de lieux sont consacrés aux loisirs، يعني بزاف ديال الاماكن مخصصة لوقت الفراغ. on trouve des bibliothèques، كنلقاو يعني مكتبات. دي سال دو سبيكتاكل، قاعات العرض. دي كلوب او دي ستاد، يعني بعض النوادي وستاد ملاعب. لو ديمانش لي جون ايم بوكو مارشي دون لا ناتير، يعني في يوم الأحد، يعني في يوم الأحد كيجبهم الناس يتمشاو بزاف في الطبيعة، في الجبال أولا في قرب من ضفاف البحر، ناظر أو لا شوم دي سير لا بلاج أو بور دي ملامير، يعني في ضفاف البحر. يعني يعني الناس نهار الأحد كيعجبهم يديروا بعض هاد النشاطات. كون إل غيست شي زو، يعني فاش كيبقاو في ديورهم. إل بريفير فير دي بريكولاج، يعني كيبقاو في ديورهم كيفضلوا يبريكولو، يعني يختاروا شي حاجه. ليغ او روغاردي دي ايميسيون تيليفزي، يعني كيقراو او كيشاهدوا برامج تلفزيه. لي زونفون اون اوسي عندهم لي زاكتيفيتي اكسترا سكولير، يعني حتى الاطفال عندهم حتى هما عندهم بعض الانشطه خارج المدرسه من وراء المدرسه. ابري ليكول او لو ميركودي ابري ميدي، يعني نص نهار ديال نهار الاربعاء، يعني بالاغلبيه ديال المدارس ما كيقروش نهار الاربعاء في العشيه، يعني النشاطات اللي كيقوموا بها الاطفال في المساء. ils font souvent des sports، يعني كيقوموا بالرياضه. بعض الانشطه وهي كيديروا الرياضه. jouer d'un instrument de musique، يعني كيديروا الرياضه كيلعبوا على دوك الالات الموسيقيه. لا ليكتير دون لي بيبليوتيك، ولا كيقراو في المكتبات. وكان هذا هو شرح لهذا النص. لي لوازير دوجوردوي، في وقت الفراغ اليوم، وقت الفراغ دوجوردوي اليوم. نمر لإنجاز الأسئلة. السؤال الأول يقول j'observe et je découvre. observe les photos كي فواتي، يعني غنشوفوا هاد لي فوطو، هاد جوج لي فوطو اللي كاينين. يعني شنو كتلاحظ في هاد الفوطو؟ عندنا هنا لا بلاج البحر، هنا لي جون هما النساء، يعني اشخاص هما النساء.
الصورة الثانية عندنا هنا لي ليفر أو كتب، لي ليفر دون لي غايون، يعني الكتب فوق الرفوف، في الرفوف كما تلاحظون. جو الصور والجواب راني كتبته في الدفتر، كان على الآتي: جو فوا اون بلاج، يعني كنشوف البحر، اي دي جون يعني اشخاص وهما النساء اللي كاينين بهذه الصورة، دي ليفر دون لي غايون يعني الكتب في الرفوف، كاينين في الرفوف. وكان هذا هو الجواب: جو فوا اون بلاج اي دي جون دي ليفر دون لي غايون. نمر للسؤال الثاني. Je lis et je comprends. Question 2. Que font les gens pendant leur temps libre le dimanche؟ يعني شنو كيديروا الناس نهار الأحد؟ كما لاحظنا في هذا النص، يعني إلا رجعنا النص غادي نلقاو الجواب، وهو يعني إلا رجعنا النص غادي نلقاو هنايا بأن هنا لو ديمونش لي جون، الناس ان بوكو مارشي دون لا ناتير، يعني الناس كيعجبهم يتمشاو في الطبيعة، à la campagne ou sur la plage au bord de la mer، يعني في ضفاف النهر. quand ils restent chez eux يعني كيعجبهم ils préfèrent des bricolages lire ou regarder des émissions télévisées. يعني هذا هو الجواب، يعني ils préfèrent كيفضلوا يديروا شي بريكولاج، يعني اختراعات من عندهم، لي غوغاردي دي ايميسيون تيليفزيون او مشاهدات برامج تلفزية. وهذا هو الجواب، راني كتبته في الدفتر كما تلاحظون. il faut faire des sports marcher des bricolage lire etc. نمروا للسؤال التالي الموالي: كوش سكيل سكيل دي دون لو تكست، يعني غادي نديرو علامة على الجملة اللي كاينة في النص. لي جون ايم مارشي دون لي غي، نو مكاينش الحي باغي، يعني هذا خطأ مكاينش في النص. لي جون ايم مارشي دون لا ناتير، يعني الناس كيفضلوا يتمشاو في الطبيعة، صحيح، يعني جواب هاد الجملة كاينة في النص، يعني غنديرو علامة هنا. لي جون ايم مارشي او بورد دو لا مير، يعني كيعجبهم يتمشاو في ضفاف النهر. نعم كاين في النص هاد الجملة، يعني غنوضعو علامة هنا وهنا، غنوضعها ونرجع معكم. كما تلاحظون هذا هو الجواب. نمر للسؤال الرابع: جولي اي جيكري، يعني غنقرا ونكتب ونجاوب. اكري لي ليو كونساكري او لوازير، يعني السؤال يقول يعني نكتبوا الأماكن المستعملة في وقت الفراغ، والجواب هو كالآتي. والجواب هو دي بيبليوتيك، يعني قاعات، لا دي بيبليوتيك وهما المكتبات، دي بيبليوتيك. دي سال دو سبيكتاكل، يعني قاعات العرض. دي كلوب اي دي ستاد، يعني هادو هما الأماكن المستعملة في وقت الفراغ. هذا هو الجواب. نمر للسؤال الموالي، والسؤال رقم 5: كيل نون اي دوني او لوازير دي زونفون، يعني شنو اسم لي زاكتيفيتي اللي كيتعطاو للاطفال في وقت الفراغ؟ وهما الجواب كالاتي: لي زاكتيفيتي اكسترا سكولير. هما نجبدها من النص، الجواب هو لي زاكتيفيتي اكسترا سكولير، هي كاينه في النص. لي زونفون اون اوسي دي زاكتيفيتي اكسترا سكولير، هي هذا هو الجواب، يعني عندهم نشاطات خارج المدرسة. نمر للسؤال السادس: اكري دو لوازير دو طون شوا، يعني غادي تكتب جوج ديال الهوايات كيعجبوك، يعني كل تلميذ غادي يكتب الهوايه اللي كتعجبو، يعني جوج هوايات. انا مثلا كتبت لا ليكتير الكتابه وسبور. كما تلاحظون السؤال السادس: لا ليكتير لو سبور، يعني كل واحد منكم عنده هوايه كيفضلها وكيعجبو، يعني كتبوا جوج. تابع سيت لي لوازير دي زونفون، والسؤال يعني الانشطه اللي كيقوموا بها الاطفال.
والجواب هو le sport, de la musique, la lecture dans les bibliothèques. يعني القراءة في المكتبات وهو lecture dans la bibliothèque. والجواب راه كاين في النص، يعني كلشي كتلقاه في النص. هانتوما كما كتلاحظوا ils font souvent du sport, jouent d'un instrument de musique ou pratiquent de la lecture dans les bibliothèques. يعني هذا هو الجواب. نمر للسؤال الثامن. que font les gens quand ils restent chez eux؟ يعني شنو كيديروا الناس ما كيبقاو في ديورهم؟ يعني الجواب هو quand ils restent chez eux les gens font des bricolages، يعني كيبريكوليو les uns en regardant des émissions télévisées، يعني كيقراو او كيشاهدوا برامج تلفزية. وكان هذا هو آخر سؤال في هذه الصفحة رقم 79 من كتاب مي أبرونتيساج أون فرونسي، أجوبة الأسئلة للنص للوازير دوجوردوي. وكان هذا هو آخر تمرين. إلى اللقاء إلى فيديو جديد. أتمنى منكم تدعموني، دعموا القناة باش توصلكم كل جديد إن شاء الله. وشكرا لكم وإلى اللقاء.